السوداء، يوم ما عرضتك السوداء جهز الفرقة هنا وندق ونرقص وشيلات للصبح، بس اخ لا يكون قضوهم انضباطية. اسعد شوف الحل بشيء. يلا يلا اسعد. استغفر الله. علي ملك. شنو هي؟ استغفر الله. خايب كم؟ هاي احكي عدبه، انا ما اجت الفرقة اليوم بتوديع عليه والباشا لاوروبا، اسويها خبز بلاد اليوم. استغفر الله. ايه بس لها.